الحمد لله الواحد القهار مدبر الأمور مصرف الأحوال رب المشارق والمغارب العزيز الغفار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الناس كافة بالهدى والرحمة والأنوار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وتحلوا بالعبودية الخالصة لله سبحانه وتعالى، واعلموا أنكم قد استقبلتم عاما جديدا وشهرا مفضلا عظيما، وقد افتتحت لأعمالكم سنة جديدة تحصى عليكم فيها أعمالكم، إن خيرا فخير وإن شرا فشر، فلتكن أعمالكم في عامكم الجديد مفتتحة بالتقوى والصلاة، ثم الندم والتوبة على زمن انصرم وانقضى في غير طاعة الله ولم نفز فيه بالرضوان. إننا قد دخلنا شهرا عظيما مباركا، هو شهر الله المحرم، أول شهور السنة الهجرية، وأحد الأشهر الحرم التي قال الله فيها: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في قوله تعالى: فلا تظلموا فيهن أنفسكم، اختص من ذلك 4 أشهر فجعلهن حراما وعظم حرماتهن، وجعل الذنب فيهن أعظم والعمل الصالح والأجر أعظم. وعن أبي بكر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السنة 12 شهرا منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. رواه البخاري رحمه الله تعالى. ومن فضائل شهر المحرم أنه يستحب الإكثار من صيام النافلة في شهر محرم، ففي الحديث يقول صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. رواه مسلم رحمه الله تعالى. وقوله صلى الله عليه وسلم: شهر الله، من باب إضافة التعظيم، وأفضل أيامه اليوم العاشر، فقد صامه النبي صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. ففي الصحيحين وغيرهما عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى عليه الصلاة والسلام شكرا لله تعالى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. رواه مسلم رحمه الله تعالى. فيا له من فضل عظيم لا يفوته إلا محروم، فصيام يوم واحد لا يتجاوز 15 ساعة يكفر الله به خطايا عام كامل، وهذا من رحمة الله تعالى بنا ولطفه. ولكن صيام عاشوراء ماذا يكفر؟ قال أهل العلم: إنه يكفر الذنوب الصغائر فقط، أما الكبائر فلا تكفرها إلا التوبة النصوح. وذكر العلماء أن لصيام عاشوراء 3 مراتب: صوم التاسع والعاشر والحادي عشر، صوم التاسع والعاشر، صوم العاشر وحده، وكلما كثر الصيام في محرم كان أفضل وأطيب. أيها المسلمون، تزود من الخيرات واغتنم هذه الأيام
لتقدم لنفسك زادا تجده غدا أمامك، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن عليك الليل هل تعيش إلى الفجر. أيها المسلمون، العاشر من محرم يذكرنا بهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، وبدء ظهور الدعوة الإسلامية وانتصار الإسلام وانتشاره. وعلينا كمسلمين أن نشكر الله على ما يسره لنا من هذا الحساب البسيط الميسر في معرفة التاريخ اليوم الذي يبدأ من الهجرة، هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة. وأن علينا جميعا أن نكون أمة متميزة بتاريخها وأخلاقها ورأيها ومعاملاتها عن سائر الأمم الكافرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.